الحراسة؟ أين جنودك يا هامان؟ ارتجف هامان وعاد يقول بصوت خفيض: كان الأمس عيدا وشرب الجنود كثيرا من الجعة، بل إن معظم جنود الجيش يزورون أهلهم في الريف والقرى البعيدة. لم يكن هناك جيش إذن. لقد خدعنا موسى واستغل الفرصة. أرسل في المدائن ليعود الجيش، فليحتشد الجيش كله وليستعد لمطاردة بني إسرائيل وإعادتهم على الفور. سأقود الجيش بنفسي. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين: إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون. كانت هذه رسالة فرعون في قرى مصر البعيدة وريفها. إن الأمر بحشد الجيش كان هو الأمر الأول، وهذا يعني استدعاء الجنود والضباط. أما أسباب استدعائهم فقد كانت كالتالي: إن بني إسرائيل شرذمة قليلون، إن عددهم قليل، وقد اغتاظ فرعون من هربهم، ونحن أكثر منهم قوة واستعدادا، ولا أمل لهم أمامنا. يقود فرعون بنفسه الجيش. كان فرعون طاغية صريحا لا يداري في أسباب استدعاء الجيش وحشده وأمره بالحركة. لم يحاول إخفاء نواياه وراء كلمات كبيرة كما يفعل الطغاة من الملوك والحكام. اكتفى بأن قال: إنهم لنا لغائظون. كان السبب الشخصي الفردي هو علة الحرب التي أعلنها فرعون على بني إسرائيل. وكانوا في ذلك الزمان البعيد بلا حول ولا قوة. كانوا مجموعة من العمال المدنيين والشيوخ والنساء، ولم يكن أحدهم قد حمل سلاحا في حياته ولا عرف كيف يستخدم السلاح. كان مصير المعركة إذن واضحا ومحددا منذ البداية. واحتشد جيش فرعون، وركب فرعون عربته الحربية ومد يده وأعطى إشارة التحرك، وصرخت الأبواق وتحرك الجيش المصري. وبدأت المطاردة بين جيش فرعون وبني إسرائيل. إن موسى لم يضيع وقتا منذ أن خرج بقومه من مصر، سار سيرا حثيثا طوال الليل، وكان يريح قومه أثناء النهار. ثم عاد وأصدر أمره أن يسير الناس ليلا ونهارا. كانوا يستريحون ساعات قليلة في الليل ويسيرون بقية الوقت. ورغم هذا كله كانوا يسيرون ببطء. كانوا يمشون. قلة نادرة منهم كانت تحمل النساء والأطفال على الحمير، وكانت القافلة تتحرك ببطء رغم كل سرعتها. أدرك فرعون هذا. عرف أن قوم موسى خرجوا بأنفسهم، وقدر في نفسه أن سرعة الخيل سوف تدركهم في الثلث الأخير من الصحراء قبل أن يواجهوا البحر. وأمر فرعون جيشه أن يسرع، وتقدم الجيش وهو يلهب ظهور الخيل التي تجر مركبته الحربية بصوته، وانطلقت الخيل كالسهام. أثارت أقدام الخيل رمال الصحراء، وانعقدت سحابة من الرمال فوق جيش فرعون. وأدرك بنو إسرائيل
أن فرعون يطاردهم، وانطلقت الصرخة في بني إسرائيل أن أسرعوا، وانطلقوا يعدون، وقصرت المسافة بينهم وبين جيش فرعون. أخيرا صار بنو إسرائيل في مدى رؤية المصريين، وبالتالي أصبحوا في مرمى سهامهم. وتهيأ الجند لإطلاق السهام، ولكن فرعون أمرهم ألا يقتلوا أحدا. أريدهم أحياء لتعذيبهم على مال، وأريد موسى قبلهم. وصل بنو إسرائيل إلى البحر، كانوا جميعا مبللين بالعرق البارد، إن قلوبهم تكاد تسقط في أقدامهم من الفزع. لقد رأوا أعلام الجيش المصري، وأصبحوا في مرمى سهامه وحرابه. البحر أمامهم والعدو وراءهم. أدرك قوم موسى أنهم ضاعوا. إنا لمدركون. كانت الصرخة تعكس إحساسا جماعيا بالخوف، وتشي باليأس من أي إمكانية للنجاة. إن فرعون يريدنا أحياء، يريد أن يعذبنا بنفسه. ماذا يفعل بأجسادنا لو قتلنا الآن؟ زاد رعب القوم، ووقف موسى أمام البحر هادئا ثابتا، يعلم أن الله سيهديه في حيرته ويخلص بني إسرائيل من عدوهم. ونظر موسى خلفه فشاهد الألوية الأولى في جيش فرعون، وقال موسى: يا رب. أوحى الله إلى موسى